وقال توم سينفيت مدرب منتخب مالي إن المغرب مرشح للتتويج، مشيرا إلى أن لاعبيه يريدون اقتلاع أكبر عدد من النقاط والبقاء أطول فترة ممكنة في البطولة. المغرب هي المرشح بقوة، وهو فريق قوي، وهو الأقوى في أفريقيا، وربما من أقوى الفرق في العالم، وليس فقط في الفريق المنتخب الأول لكن أيضا منتخب ما دون 20 سنة والمنتخب المحليين وكأس العرب. كرة القدم المغربية ممتازة واختيار اللاعبين ممتاز أيضا. أنا مدرب لفريق جيد بلاعبين جيدين بمستوى عال، ونحن نريد أن نقدم مباراة ممتازة غدا، ولكن المغرب هو المرشح القوي، ولكننا نريد أن نبقى إلى آخر البطولة، لذلك نحتاج إلى بعض النقاط من مباراة الغد. وفي رده على قرار تغيير موعد كأس أفريقيا قال توم سينفيت إن ما حدث أمر لا يعجبه، مؤكدا أنه وجب الفوز للقارة الإفريقية ضد القوى الكبرى. أنا لا أفهم إن كان طلبا من أفريقيا أو إذا كان هناك أي داع لذلك أو طلب من اللاعبين الأفارقة أو الاتحادات، ولكنه جميعا طلبات من أناس بعيدين ومن عن أفريقيا ويراعون مصلحة الأندية الكبرى في أوروبا والفيفا. نحن دائما نحظى بالاحترام، ينبغي احترام الأفارقة. الأفارقة لهم هويتهم، لكن أن نستمع إلى أوروبا وأن تغير تاريخك، لأن هذا تاريخ منذ 68 عاما، وأن نغير ذلك لأسباب مالية ولضغوط من الأندية. أفريقيا هي أكبر قارة كروية في العالم، وهناك تاريخ كامل لأفريقيا، وجميع النجوم الكبار في أوروبا هم من أفارقة. لذا أعتقد أن هناك نقص في الاحترام، قلة احترام، وأنا حزين لذلك، وكنت أتمنى أن حب أفريقيا سوف يفوز على ضغوط القوى الكبرى.